الخير عليكم. انا خارجه نتقدى، وصلت نخرج واخا هاد الاجواء هكا دايرة. عرفتي واحد الثلج، واحد العاصفة. بيني وبينكم خصني الخبز وخصني نمشي نجيب Walmart. هي صراحة Walmart كان غير قدامي، راه en face مع الباب، ولكن غادي يضرب فيا هاد. بسم الله، نتوكل على الله. عرفتي كنهبط وخايفه، خايفة لا نزلق هنايا، نجيب شي ربحه على الصباح. هذا هو الجانب السلبي اللي كاين في كندا ديال الثلج هذا. كتكون واحد 4 شهور، 5 شهور هي اللي كتكون قاصحة شوية ديال الثلج هكا والبرد والشتا، كتكون شوية قاصحه. من شهور اخرين كيكونوا عاديين، ماشي مشكل. surtout اللي كيكون مثلا مولف انه يعيش في منطقة باردة كيجي هادشي عادي، ماشي شي حاجه. وصافي، هادشي اللي كاين. ها انتم، يلاه خرجت من الدار، شوفوا كيفاش ولا ال manteau ديالي، كيف ولا ال manteau ديالي بالثلج. ها انتم شفتوا. اللي بغى كندا، اللي كيعجبوه الثلج، انا كنصح واحد النصيحه: اللي كيعجبو الثلج والبرد يجي لكندا. ملي مبراد بحالي وكتعجبو الاجواء الصيفية غير يبعد، ما كاين لاش يجي لهنا. غير المشكل اللي ولا ديال الغلاء هنا بزاف في كندا، لان وزير الهجرة ولا يعني ما دايرش حسابه مزيان يعني لهاد الجالية اللي جايين، انه يوفر لهم جميع الاشياء اللي كتخصهم. غلاء في العالم، يعني ما بقيناش. راه المغرب بلادنا اللي هي بلادنا الحمد لله، اللي كان كلشي فيها رخيص، راه ولا دابا كلشي غالي، والناس كلشي كيتشكاو، لا اللي لاباس عليه ولا اللي ما فحالوش، ولا الله يحسن العوان اللي اصلا اللي ما عندوش راه واكل الدق. وهذا ما كانوا. لا اله الا الله، الله يسر الجميع. هادشي اللي غنقول لكم. واللي بغى يجي لكندا غير يجي يزعم، تبقاوش تسمعوا دوك الناس اللي كيخلعوكم، لا راه ما مزياناش، لا راه هذا، لا. كلشي كيمشي بتيسير الله سبحانه وتعالى، وداكشي كلشي مع الارزاق. هادشي اللي غادي نقول لكم، نصيحة صباحيه. قولوا لي سيري سيري كملي الطريق ديالك، سيري جيبي شغالك بعدا. هذا هضري، انا راه ولفت، بيني وبينكم ولفت هاد الثلوج هكا، ما لو كيجيوني عاديين، ماشي شي حاجه. الانسان خصو يكون لابس مزيان حويجاتو، يكون مقوم، هذا ما كان. كيف قلت لكم، بالنسبة للناس اللي باغا تجي لهنايا وهذا راه عادي، الانسان عايش عادي، ماشي تبقاوش تسمعوا عاوتاني بزاف الناس اللي حاجه. يعني اش غنقول لكم، يعني بحال اي دولة كاين الايجابيات ديالها وكاين السلبيات ديالها، ماشي كلشي زوين، ماشي كلشي خايب. صراحة كاين هنا اشياء هنا زوينه، كاين الامن والامان اللي زعما اش غنقول لكم، دولة زعما كتشوفها يعني عندهم الامن والامان بواحد الطريقة رهيبة صراحه. زعما كتخرجي في اي وقت، بالليل بالنهار، ديري اللي بغيتي، المهم غير احترم، يعني ما تاديش واحد اخر، c'est tout. mais كيف قلت لكم كنحضروا بعضياتنا بزاف، حتى شنو لابس، حتى شنو هاز، شنو حاط، فين ساكن، فين. يعني والله كان الناس كنقول انا علاش تقريبا، علاش يعني هاد الدول تبارك الله ما شاء الله يعني وصلات وبواحد السرعة يعني خارقه. والله لان كل واحد مديها في سوق راسو، كل واحد مديها في شغالاتو، كل واحد مديها في المستقبل ديالو، هذا ما كان. وما كاينش ديك الحضيه، والناس عقلهم نقيه، ماشي الناس عقلهم نقية تبارك الله ما شاء الله، ما عندهمش الوقت باش يهضروا معك. حسن يعني يركز على الاهداف ديالو. عندك حياتك ركزي عليها، عندك قرايتك ركزي عليها، عندك الزوج ديالك ركزي عليه، ما عندك حتى شي واحد ركزي على راسك، هو الاساس، هو الاهم. فهادشي كله هو راسك، انك تنقي دماغك، تنقي حياتك، تزيدي القدام بحياتك، بوليداتك، بالاسرة ديالك الصغيرة والكبيره. علاش لا؟ خدموا خدموا على راسكم، ولا خدموا على راسكم، خدموا على راسكم. غادي نخدم ونجتهد وما غاديش نخلي من جهدي، ما غاديش نخلي من جهدي باي وجه كان باش نوصل، ولكن التيقار لعباد الله، التيقار للناس، واللي صلح ليا مرحبا، واللي ما صلح لياش stop، خليك عندك وانا في بلاصتي. يعني ما كاين لاش نبداو نتوشيو في بعضياتنا على والو. انا دائما اي واحد كنتلاقى معاه كنقول ليه حاول تحيد من قلبك الحسد والبغض. وداك الغيظ، راه داكشي راه بالعكس، راه داكشي كيرجعك للوراء، داكشي راه كيمرضك غير انت، راه كيمرضك انت اكثر ما كيمرضني انا، لان ربما انا غضرني بعينيك، غادي تحسدني، غادي تضرني بعينيك، غادي تصاب ديك العين. العين راه مذكورة في القران، ولكن راه غادي تمرض انت قبل ما نمرض انا. ولهذا حيد وصفي قلبك وخلي ايمانك بالله سبحانه وتعالى قوي. وانا دائما كنقول يقيني بالله سبحانه وتعالى كبير، والله راه اللي كتب لك ربي شي حاجة راه كتوصليها بدون مجهود، ولا ما كتبليش ربي شي حاجة واخا كتكوني كطيري بالليل وبالنهار راه ما غتوصليهاش. كيعجبوك هاد الناس، يعني النظام، اي بلاصة هانتوما كتشوفوا اي بلاصة كيديروا فيها صف، ولكن كلشي منظم، كلشي منظم، كل واحد شاد بلاصتو، كل واحد مرتاح كيتسنى نوبتو. ماشي بحالنا حنايا في المغرب، كتلقانا حنا شادين صف، واحد كيغوت، واحد ما عاجبوش الحال، واحد كيتزاحم مع الاخر، واحد كيحاول كيفاش انه يسبق واحد اخر. راه كيف انت زربان انا زربانه، كيف انت جاي تقضي غرض انا جاي نقضي غرض. والله نقيو دماغنا، نقيو دماغنا، نحاولوا نقيو دماغنا، ونحاولوا نكبروا واحد الجيل في التربية اللي هو يعني يكون احسن من الجيل ديالنا في بعض المسائل. ما غاديش نقول كلشي، لان الجيل ديالنا حنا راه جيل ذهبي، راه عندنا بزاف د الحوايج زوينين من هذا الجيل هكا صراحه. والله نحاولوا نحيدوا بعض المسائل. راه الحياة راه غير طريق، ما غاديش ندوموا فيها، راه غير طريق، وكل واحد غادي يمشي بحالاته، كل واحد غادي يمشي عند الله سبحانه وتعالى، وكل واحد غادي يمشي فين غادي يتحاسب وفين غادي يمشي للدار الاخره. Terminal, merci. بغيت ناخذ انا شي لعيبات هنايا. عندهم صراحة التوشيات هنا ديال الكوزينة زوينين، ميعنات هكا، طبيصلات، المهم زوينين، هكا ديال الشريب ديال الماء، زلايف صغارين هكا مزيانين. هانتوما هادو تقريبا كيديروا $50. و déjà كيشبهوا ديال الزواقه المغربية ديالنا. كيعجبني عاوتاني عندهم هادشي ديال التزيين ديال البلاصة اللي كنقلب عليها. عندهم هاد الشبيكات هكايا زويونين باش كتقادي، خدينا منهم، خدات منهم البنيته، باش كتقادي الكوزينة هكايا. واش كتعجبني هاد الدولار، ما عندهم les prix زوينين. كتلقاي التوشيات اللي كتحتاجي في الكوزينة هكا في الدار، تلقاهم زوينين. هادو اللي عجبوني صراحه، بقيت حايره بين هادو اللي كبارين هكايا ولا هاد الصغارين. ناخذ فيهم مثلا، ناخذ كل لون، ناخذ هكا doré وفيهم ال gold، ما عرفتش. المهم كتشوفي التوشيات هكا ديال الدار كدوخي، ما كتعرفيش فين اللي غتاخدي. ناخذ هادو عجبوني، خديت هادو. صراحة ما لقيتش، كنت باغا ناخذ هاد اللون هكا، زعما هكذا اللون هكا يكونوا différents هكايا، يكونوا ثلاثة مختلفين، mais هادو ما لقيتش فيهم هاد ال couleur، هاد الصفر هكا، ما عرفت. خديت معاهم هادو، ما عرفت، تتقولوا لي شنو الراي ديالكم، كيفاش جاو، ما عرفتش. اجي اختي مرحبا بكم، دخلوا معايا الكوزينة نوجد الغديوه ديالي. راه دخلت من الزنقة ديتكم معايا تقدينا، دابا غنديروا الغديوه ديالي ان شاء الله، نشارككم معايا شنو درت. بسم الله على بركة الله. غادي ندير شوية زيت العود هنايا، الزيت يا اختي ديال المغرب، هانتوما هانتوما باقي في القراعي ديال اركان اللي جبت من المغرب. ندير ان شاء الله الكفتة، كلشي كيعرف يدير لازان، غير نوع من كنبغي نشارك معكم شنو كندير وصافي، النهار ديالي وكيفاش داز وكيفاش فاش قضيتو فاش دوزتو، هذا ما كان. المهم درت الكفتة هنايا، هنا غادي نزيد. انا صراحة مع زربانه ودابا ما تعطلتش الزنقة، غادي ندير غير هاد les sauces tomates هكا، كيكونوا واجدين مطحونين، كيكونوا مزيانين، كيسهلوا عليك الخدمة صراحة. درت هادي كتعجبني، هادي فيها واحد النكهة ديال، فيها النكهة ديال الفرماج وفيها الثومه، كتعجبني حتى هادي فيها النكهة ديال الفرماج والثومه، زوينة. غندير الثومه، انا من المحبين ديال الثومه، خصوصا اختي في هذا البرد كنبغي نكثرها بزاف، ما نكذبش عليكم، زوينه. غندير الملحة ديالي، الملحة ديالي زعما ماشي ديالكم، ديالي. قالت لي واحد السيدة علاش كتقولي ديالي البصله ديالي الزيت ديالي، اختي هكاك هكاك لساني كيمشي ما عرفت علاش. دابا غنبقى نقول البزار ديالكم الزيت ديالكم. كنضحك معكم كل واحد باش متعود. غندير الزيت شوية الابزار، فلفل الاسود، وغادي نزيد شوية ديال la sauce حارة خفيفة زعما، ندير غير شوية ما كثرش بنتي، كنعرف كنتي عندك مع الحار. عندي هنا واحد العود ديال القرفه، تقدري ديريها مطحونه، تقدري ديري غير عويده هكا القرفه. شنو نسيت؟ ندير شوية القزبر ومعدنوس. هنا غنزيد شوية القزبر ومعدنوس. هنا كنطحنهم كنجمعهم كنخلطهم هنايا، شوية القزبر ومعدنوس. هاد البرد يا اختي راه لا اله الا الله محمد رسول الله، والله كنقيلو داخلين الكوزينة كيجيك الجوع والدراري كيجيهم الجوع، اللي دخل خصو ياكل. ماشي بحال الايام ديال الصيف كتقضي غير باللي كان. نسيت صراحة ما درتش شوية الخرقوم قبيلة، ندير شوية الخرقوم وغندير شوية ديال البابريكا، ماشي مشكل. غنزيد عليها واحد الضامه ديال البنه ديال كنو ديال اللحم زعما، كتبقى اختيارية ماشي زعما ضرورية، كل واحد والذوق ديالو في الاكل. ديال الطريقة ديالي باش كنطيب انا هاد لازان هكايا، كندير جوج مقيلات صراحة باش دغيا كنسربي. نزيد عليها واحد معلقه تقريبا، ماشي معلقه ولا نزيد هكا، هادشي اللي كنزيد ديال الكوزه، كتعطي واحد النسمه زوينة. ها هي لازان ديالي، حنا كنمونطيو فيها واحد الريحة كطلع غزاله، شهيتكم فيها. ايوا من بعد غادي ندير اختي الفرماج. يلا بسم الله. نشوفوا شكون غيبدا. انت اللي غتبدا ايهاب. vas-y. تبدا انا ولا نبدا انت؟ نبدا انت. يلا زيدوا. نبدا انت. خمسة الاولين كيتقاسوش. OK، واحد جوج ثلاثة. اللي خسر شنو غادي يدير؟ مشي يغسل الماعن العشاء ولا غدا نتعشاو شي resto على حسابه ولا $5 $5. لا $5 والو. $5 شنو داير؟ ما داير والو. $10. يلا سير ماما، خمسة الاولين كيتقاسوش. ندير واحد الجو ديال المرح هكايا. المهم الانسان كيبدل شوية الاجواء. حشومه عليكم، ديروا شي حاجة سهلة، حاولوا على ماماكم. ايه 1 2 3 4 5. رد. حشومه عليك. شتي هاد البنت ما كتعتقش، واخا ما كتعتقهاش. ها حنا لا نبداو من التحت. دابا راه الناس كيشوفوا بينا، دابا راه اللي غش غادي يبقى في الفيديو. تمشيش لوك الساهلين، خلي الساهلين لماما كصاحبي. ناري y a pas de رحمه. شكون دار هادي؟ شكون دار هادي؟ هادي déjà كنت بغيت نحيدها وما خلاتنيش دعاء. ما كانش ديك الساعة. حتى الذكاء ديالك كتخدمي شوية. زدت لكم الساس. ناري. OK ne touche pas. OK. ما تبقيش، راه يكون طاح تلصق فيك انت. طيح يا. يا ربي طيح. يا. رضات الوالدين، والله والله. Deux doigts. يلا بسلام عليكم. اجي اجي اجي. الناس. لا اختي كمل. Max. Oh, pas mal. دائما كتخليها واقفة على وحده. C'est bon, c'est fini, hein. هذيك اللي بقات سهله، ما كلشي بقى الخطر. Allez. تخرجها مشكلة. قال لك ما حفر حفرت اخي. سقط وقع فيها، خايفة تدور عليا دابا، انا حيت لكم هذه الدور طيح عليا. Non. تلعب بالعافية. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. Oui, ça passe, ça passe. تقلبي غير باش طيحينا في الحفره. فين راها؟ هي. ناري، شنو درتي يا دعاء؟ T'es folle. Impossible نقيسها. صافي راه سالا. سالا الطرح. ماشي سوقي راسك، داكشي اللي بغيت. يا يا ربحة يا ربي طيح. ذبحة. صافي مشى. والله الا والله الا داز، والله الا داز. عندك الزهر، والله الا عندك الزهر والله. ترى وحدة سهلة. آه. شو ما عليك. Vous êtes foutus. صافي غطيح على يدي ان شاء الله. Vous êtes باينه. foutus. Vous êtes- باينة انا اللي غنطيح هذا الشيء. بسم الله يا ربي رضات الوالدين. ما حتى يدك يضرب الضو. ديما كتحسبي الفوقانيين. ماشي ساهله هي. حيت باغا نمشي لهادي ساعة لقيتها impossible نقيسها، ما كملاتش خمسه. لا ما تقوليش اصاحبي رجعت لي الدورة، وانا كنقول تسنى. Quel courage. ما تقيسوش لي الطبلة. كنقيسو حتى شي طبلها يدينا. يا والله ما كنقيسها. ماما حضي فيهم. شتي هي طيح دابا تك. دابا اش كتو؟ بودره بودره غطيح بودره. يا ربي يا ربي يا ربي. يا ربي هي 10 دولار للوالدين يعني. دابا اش كتو؟ 20 دولار دابا total. قبل ما طيح واش قبل ما طيح، 20 دولار؟ 20 دولار. ايه. يلا. يلا. يا ربي. يلا يلا يلا. ما كان- كامل هنايا. راه عندنا ما يدار. فيك. La chance. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 1، 2، 3، 4، 5، non، التحتانية. Ah ouais, hein. Ah oui. Ah non. واه، يد وحده، يد وحده، يد وحده. والله الا دازت. واه ما يطيحش. ايوا عندك شي فلوس جبديهم من دابا، خرجي عندي والو. بكرامتك. ملي غنجيب لكم الدولار ناشفه. صرفي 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 داكشي اللي جبتيه. كنقبلوا حتى الدولار الامريكي. نتوما شفاره نتوما. كنقبلوا حتى باغي تكريسيوني. كاع العمولات كنقبلوهم. واه ايهاب. ما شنو هادي؟ كي درت ليها؟ هادي غش هادي. لا لا. صبري راسك أختي، هذا زهرك. اه. حمى. 3، 4، 5. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هذيك، لا. مابقاش ديري هاد التطبيقات ديالك. 1، 2، 3. فوت كيدير القوالب، كيحسب خمسة، كيمشي لديك الخامسة. خمسة كتساهله. شوف، اللي جر شي حاجة يكملها، مابقاش جر ساعة تخلي. اللي خصيها ما كملها. كاينش كملها، انا هكا. لا لا لا، ما انا كاينش كنسي. تسيي. ما كاينش. ما كاينش تسيي يا صاحبي، تسيي فينا حنايا. ما طولتوا معانا في هاد الطرح، طيح شي حد. ناري مشيتي ليها، كنت كنخرج. جاتني دغيا. كنت كنتسناها نمشي ليها. شوف. ان شاء الله بربي طيح. ان شاء الله بربي ما غطيح، غادي طيح. واو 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 واو. اوف. حطي ما اش كتحط، راها مقاده. الزوقه حلوة هنايا. عرفتي علاش؟ دابا انا جالسة في الارض ما كنتحكمش فيها الفوق، دابا هذا هو المشكل، mais راه غادي عادي. لا، ما بقى معكم اللعب. Toute la journée. Vas-y bro. ديما كنمشي لداك الخطر. ناري تابعنا، مازال طرح اخر، مشكلة. ناري حرام عليك، حرام عليك. بكل سهولة. حرام عليك، كنسيرك طيح. بكل سهولة. احساس كنحس به انها غطيح عندي. يلا. بلاتي كيتحرك بوحدو. مشكلة. يا bravo maman، félicitations. تياري. العطي الله. شو نعطي الله، ربي يعطي كلشي. الله يسهل عليكم من بابه الواسع 10 دولار ديالكم. المهم انا غادي نقول لكم تصبحوا على خير. ايوا واش غادي نقول لكم؟ صراحة راه كيف قلت لكم، هكا مرة مرة الانسان يلعب مع وليداته، ماشي ضروري هاد اللعبة بالضبط، تلعبي اي حاجة اللي يكون فيها شوية ديال الذكاء، شوية ديال الانسان يترولاكسا شوية مع وليداته. والله مرة مرة ما تنساوش تلعبوا باي لعبه كيف ما بغات تكون، ماشي مشكل. واخا خسرت انايا ماشي مشكل، مع وليداتي هانيه، ماشي مشكل. هيا تاع 20 دولار قال لي. الله ديالكم. غيسمحوا لي. قال لي واخا وليداتي. جبت 10 دولار، انا بغيتها كاش. انا بيتا كاش. المهم يلا تصبحوا على خير، هنا غينتهي ال vlog ديالي ان شاء الله، وكنتمنى يكون عجبكم ال vlog ديالي ديال هذا النهار. يلا تصبحوا على خير حتى ال vlog اخر ان شاء الله يا ربي.